فلا صدق ولا صلي ولكن كذب وتولي فلا صدق ولا صلي ولكن كذب وتولي ثم ذهب إلى أهله يتمطي بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها والسماء وما
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا